هنا ماكو مجاملات، هنا خلق ليفترس. سوت الباتشا والقيمة والمأكولات البحرية. بس عرفتوا ليش ازين صفر؟ صح شكله شوية غير قانوني زين، بس شوفوا حباب يشوف. طبعا دكتور سهيل يشوف الفيديو هذا. بدنا نكسر بعضها خطية مع الكمية اللي راح احطها. على قولة مقدام نقول يلا نطلع الأسلحة مالتنا. ممنوع دخول مقدام وقطع ندى وأولاده. طبعا هذا سنين كنت ما احبه، اشوفها تاكله وتقول لي انا وصديقتي ناكله. من يطلع اللحم قطعة واحدة تعرفون نفسكم انتم سويتوا انجاز. لا دطيني شوية شبيش كد خبيثة. شيلوا الميتين. هلا وشلونكم؟ شاخباركم؟ ان شاء الله كلكم زينين. هذا الفيديو تحت الطلب مالتكم، يعني تحذير تحذير تحذير. انا مالي علاقه، انتم ردتوا من عندي اطلع لكم هاي الاكلات واقول لكم فشغله شوفوا هذا المقطع وراجعي لكم. قبل أسبوعين نزلت هذا التصويت على المنتدى مال اليوتيوب. 23 ألف واحد صوتوا، 80% من هذول اللي صوتوا يريدون أسوي لهم الأكل البحري، وهذا الفيديو كان تحت طلبكم للمرة الثانية أعيدها. إذا نلقي 50% من الشعب العراقي يكره الباتشا، فرح نلقي 80% من الشعب العراقي يكره الأكل البحري. فأني أتفهم مشاعركم، وبنفس الوقت مو بس إنه أكو ناس تكره الأكل البحري، لكن همينة بعض الطوائف عندنا هذا الأكل محرم بالنسبة لهم. فإحنا نعرف كل الزين إنه هو محرم عند البعض يا حبايبي، أنا أعرف كل الزين هاي المعلومة، والمتابعين همينة يعرفون، لكن هم رادوني أسويها لأن إحنا بالنسبة لنا ناكله وأكله حلال. بنهاية هذا الفيديو راح تكون قعدتنا العائلية وتفصيل كامل شلون ناكل هاي الأكلات البحرية كليتها. خليكم لنهاية الفيديو، لا تنسون تحطونا لايك إذا عجبكم الفيديو. مثل ما تشوفون عندي كل هاي المنتجات شنو؟ كل هاي المأكولات البحرية. أول شيء هنا عندي محار، هذا المحار الأسود. هنا كان صاير بينا موقف، أنا كنت على أساس راح أشتري الكلاماري وأبو مارك يشتري الأخطبوط، لكن هو راح جاب كلاماري وأنا جبت كلاماري بنفس الوقت. بس عرفتوا ليش ازين صفر؟ لازم تزينك صفر من تسوي جريمه. اوكي، هنا عندي اللابستر، وطبعا اكيد يعني من الكميه عرفتوا انه هو هذا اغلى شيء. هاي قطعتين بال 13 دولار، فشويه اعتبرها غاليه نوعا ما. وهنا عندنا الكراب ليج، طبعا هذا ما مستوي، لكن هذا للأسف طلع مشتريته أنا مستوي، ما كنت أدري. عندنا هذا اللحم المصنع همنا مال كراب، بس يعني مو حقيقي، هذا يعني خلينا نقول داخل عمليات مال التصنيع. هنا عندنا سيد كل شيء اللي هو الروبيان، أهل البصرة. تحياتنا إلى كل أهل البصرة، وهم يحبوا يقولون كلمة بصرة أو يحكون كلش حلوة. طبعا هم مو كلهم، جزء من عندهم يحكوها، فتحياتنا إلى كل أهل البصرة. عندي متابعين هواية. والروبيان كان يجينا البغداد بالتنكات، ولي ذكريات كلش حلوة بيه، فأكيد لازم أكل روبيان. وهسه حراويكم تنظيف كل هاي الأمور. عندي طبعا ذرة، عندي بوتيتا، بصل وثوم، وهنا الزبد، وعندي بهارات الفابريكا، وعندي هذا النوع من البهارات راح استخدمه. إذا ما عندكم بهارات مال بحريات راح يكون مكتوب على الشاشة شنو البديل مالته. عندي هنا ليمون، وهنا حشرات، لا كذا بدي اشاقه وياكم. هذا يسموه كروفيش، طبعا من ألذ أنواع الأسماك أو الحيوانات البحرية. حقيقة اللي ما مجربه خليه يجربه. صح شكله شوية غير قانوني زين، بس شوفوا حباب يشوف. حباب هذا، صدقوني طعمه كلش طيب. يلا خلينا ننتقل نراويكم شلون ننظفهن وشلون نطبخهن. وطبعا هاي الجدريه حذرتكم فزرتكم بالستوري مال اليوتيوب. اذا ما تشوفون ستوريات اليوتيوب، ترى انا كل يوم انزل ستوريات. هاي الجدريه الحجم الكبير تطلع بثلاث مناسبات. شنو هي ثلاث مناسبات؟ الباتشا والقيمه والمأكولات البحريه. كل ما تتعاملون ويا البحريات لازم تتعاملون بالمي البارد فقط، لانه تستوي بالمي الحار، هي اصلا ما تحتاج يعني استواء هوايه. شوفوا هذا الروبيان شلون ننظفه. اول شيء طبعا احنا ما نشيل الراس، لانه الراس هم نبي لحم طيب. تجون يم الذيل، بس هيجي تدخلون عوده مال اسنان، هيجي طلع خيط المعده اللي هو هذا شلناه. اكو الجهه الثانيه اللي هي همينه بيها خيط المعده، ما اعرف شلون تبين بالكاميرا لو لا. اوكي همينه فلت من عندي، ندور على الاخ من هنا. 2000 years later. المهم انتوا وصلت لكم الفكره مو؟
المهم انتوا افتهمتوا الفكره مالتي شنو هي. anyway هسه راح نجي نفرج سنون السمك. لا كذب اكيد راح نجي نغسل السمك، بس طبعا احتاج فرشه صغيرونه، فاني دائما يكون عندي من هاي الفرش مال الاسنان الجديده. شوفوا طبعا راح اغسلها اكيد اول شيء، وراح ابدي انظف. شوفوا شلون هيجي الزم وحده وحده، وهيك اسوي لها اعطيها حمام نظيف نظيف كانها باكر العيد. عندك عيد يا مسعده، تعاي نسبحك. هاي سبحناك نعيما حبيبي. خلص التنظيف مالته. تشوفون شلون صار؟ طبعا لازم مي بارد مثل ما قلنا. طبعا دكتور سهيل يشوف الفيديو هذا وهاي الفرش هو منطيك اياهن. مقدام ليش كذا تريد تخرب بيني وبين لا دكتور سهيل الكل يشوفه، اتمنى من نروح ننظف اسناننا يشوفه. اقول له فرشة الاسنان مالتك صارت لهذا التنظيف. هذا المقطع ما راح احطه بالفيديو، انا اسفه مقدام. ليش يجي؟ هسه نجي على اللابستر، همنا نفس الشيء بالفرشة مال الاسنان نفسها، ناخذ له حمام دوش ونكون خلصنا. ونفس الشيء هذا همنا. طبعا هذا منه انا شويه بوساخات، هذا راد له شويه تنظيف اعمق، يعني شو نسوي له؟ تنظيف ليزري. المهم وحده وحده. بعدها غسل تشحيم. خلصناها طاهية. شوف المحار مرات يكون بوساخات لازقة، فهاي لازم بالسكينة واحد يجي يسوي لها، بعدين بالفرشة مال الأسنان ونكون خلصناها. الفرق بين الكالاماري هذا والكالاماري الأبيض هو أنه هذا ما مقشر وهذا الثاني مقشر قابل هو بيض وده يقشره. طبعا هو أطيب شيء ينأكل تقلاه، ما ينأكل هيجي، يعني ما ينأكل مثل ما احنا اليوم راح نسوي، بس احنا يعني يعجبنا نحطه بأي شيء. فشو نسوي بعو؟ هذا هو الراس مالته، تشوفون هاي عيون مالته. شو تسوون؟ هيجي منها اكو عدة عظماية تفصلوها راحت الأعشاء مالته. هاي كلتها ما تريدوها. إذا تريدون الراس هيجي تسوون شوية تقصون هاي المنطقة. هاي انتو خلصتوا من الأحشاء، هاي تذبوها ما تريدوها. تجون هنا على الراس شلون تفسخوه. هاي هيجي اوكي. هنا عند العين مالته بس هيجي تسووها طلعت. تشوفوها؟ وطبعا الطريقة الصحيحة للتقطيع هي انه يكون بالطول. وهسه نجي على الجسم. طبعا بعد ما طلعنا الأحشاء اكو فد عظماية بالكالاماري. شوفوا هاي العظماية تأكدوا انه انتو تكونوا شايليها. مرات يكون بعظمتين ما تطلع ويا الأحشاء، فلازم شو تسوون؟ هيجي تعوجون بيه حتى تعرفون ان هي طالعة من عند العظمة. هسه هذا شلون نسوي؟ هيجي نكل خلاص. هو يا الأطيب هذا لو هذا هو ماكو فرق، اثنيناتهم نفس الشيء، بس ذاك شايلين مالته هاي الجلدة اللي هنا، شايفها هاي شايليها. اي تقدر تشيلها انت، تريد تشيلها تريد تبقيها عادي. وذاك اللي منظف نفس الشيء، هم انا بقى حلقات. وها هي هذا اللابستر شلون نسوي؟ اول شيء طبعا هيجي بعد شلون بدنا نكسر بعضها خطيه هيجي. بعدين شو نسوي؟ نجيب مقص مال مطبخ نظيف جميل حباب ابن عوائل. هاي من هنا قصيناها صار هيجي. شوفوا شلون تمام. من هنا همينا نفس الشيء حديد. تشوفوا شلون صار هيجي. اللحم اللي بداخله ما انطلعه لانه هذا من النوع كلش حساس اللحم مالته. كم راس ثوم وبصلايه واحده صغيرونه راح اثرمهم ناعم. على مود نسوي الصوص راح احط كوب من الزبد وراح اضيف له الثوم والبصل المهروس. عندي باودر مال الثوم راح اضيف فد رشه، يعني يقولوا فد خاشوقه مال كوب. خاشوقه مال كوب باودر مال البصل همينه. خاشوقه مال كوب مال بابريكا. انتوا طبعا انتوا تشوفون دا اقول لكم خاشوقه مال كوب بس ما دا استخدمها، بس انتوا سووا خاشوقه مال كوب. هذا راح نستخدم الاولد باي سيزنينج، هو خاص مال الاكلات البحريه بس هم يستخدموه للدجاج.
راح احط شويه اكثر، يعني خلينا نقول كانوا على بالك خاشوقتين مال الكوب، وابقى اخوض بيه واعوف على نار هادئه تقريبا خلينا نقول شنو فد 20 دقيقه. هسه راح اضيف له فد نص كوب من الليمون. اليوم ثلج شويه ماي عيمنا والجو عساس كان طيب، فقلت افضل حل انه لازم اسوي البحريات برا، بس للاسف صار الجو بارد فجاه، راحت الشمس والدنيا بردت ولبسنا قواصل من جديد. باعوا اول شيء عندنا كل شيء صار جاهز، الكروفش والكراب المستوي مثل ما قلت لكم. هنا عندنا الكلاماري او الحبار، يعني عندنا اللابستر رجلينات، عندنا المحار، عندنا الروبيان الشرمب، وعندنا هذا نفس هاي بس هذا ارتفيشال يعني. عندنا هنا بطاطا قطعناها بالنص الوان، اذا تريدون بس حمراء عادي. عندي ذره، وعندي راس كامل من الثوم، وعندي تقريبا بصلايتين صغار. اوكي، عندي هنا الزبد، 3 اصابع من الزبد. شوفوا بس لحظه خلينا نراويهم شكو هنا اللي ورا. ضاعوا تشوفون المأساة لانه شوي اكو هواء عالي، فاضطرينا نحط هناك شغلات. احنا يعني لازم ننجح العمليه مالتنا. باعوا شلون هنا عندي مي انتظرته يغلي شوي. هنا هواي اماكن من نروح نريد ناكل اكل بحري، يا اما يكون مسوين اوفر كوكت يعني طابخين زايد عن اللزوم بحيث يصير على بالك شنو سفنج، فما يكون كلش طعمه طيب. لازم تعرفون الوقت الصحيح لطبخ كل حاجه من هاي الحاجات الموجوده. أنا أنصحكم إذا تريدون تجربون هاي الأشياء فروحوا المطاعم تكون اللي يسموها أوبن بوفيه، الصينية أو اليابانية أو هيك شيء، حيكونوا هواي أرخص من ما أنتم لو تشتروها بالبيت. إحنا دائما نروح يعني ناكل برا، بس مرات يعجبنا بالبيت نجي نفلس ناكل براحتنا إحنا والدشداش الكدر اللي لابسيها، فعادي. بس كورونا بعد ما قمنا نطلع بالذات ورا الفيروس اضطرينا يعني دائما نسويها بالبيت. قبلها إحنا هم نسويها، وحتى عندي فيديو بالقناة يعني دائما أسوي بالبيت يعني. بس على العموم بالمطاعم تكون ارخص، بس اذا نظافه اكيد بالبيت ارخص. اكيد بالبيت ارخص، شنو اكيد بالبيت احسن. هذا النوع اللي يسموه سنو كراب ليج، هذا ياخذ تقريبا من 20 دقيقه الى 25 دقيقه. النوع الثاني اللي هو يسموه كينج كراب، هذاك لا ياخذ تقريبا 30 دقيقه، يكون كلش كبير حجمه وياخذ وقت همنا بالاستواء، مليان لحم يعني مثل ما نقول. اول شيء راح نسويه راح احط اصابع الزبده، هاي المجانة كلها راح احطها مرة واحدة، يعني هي هاي اكثر الشغلات اللي تاخذ وقت بالاستواء. هسه عندنا الليمون، باعوا شو نسوي؟ نعصره وبعدين نذبها. بما انه الكمية كبيرة عندي فراح احط بابريكا كلش هواية، يعني خلينا نقول ملاعق 2 مال اكل كبار. الاولد باي على التعليمات مالته يقولون انه نص كوب اذا عندك 12 كراب من هذا، اذا 12 وحده من هاي تحتاج نص كوب. طبعا احنا هاي الكميه مالتنا كبيره فراح تقريبا تاخذ نص العلبه بالضبط. اذا تريدون تستخدمون الملح الخشن يكون افضل، بس انا ما عندي ملح خشن. مع الكميه اللي راح احطها، نعم لا تنصدمون ربع الكميه راحت. هل قد تحتاجون ملح؟ ها احنا وين هسه؟ طبعا ليش دخلنا البيت؟ لانه برا بردنا كلش، خشومنا صارت حمراء، ايدياتنا قامت تطقطق، وهاي الجدريه بقت ساعه على النار ولا فارت ولا اي شيء. يعني لا اقول لكم ولا تقولوا لي كنا راح نتغدى قمنا راح نتعشى يعني، فانتوا عندكم الحساب. دخلنا جوا وهسه ماكو 5 دقائق فار عندنا الماي. اول شيء راح نسويه نحط هاي كراب، راح احط الكروفش 20 دقيقة ضبط. خلال هاي ال20 دقيقة أنا راح أبدي أحط بقية المواد مثل ما راح تشوفون وياي. من ال20 دقيقة فاتت 5 دقائق، هسه اجى دور المحار. اكو شغلة مهمة أريد أقول لكم إياها على المحار، إذا بعد ما كملتوا السلق مالته ما تكون مفتوحة المحارة، يعني ما تكون هيك مفتوحة مثل هاي، ذبوها بالزبالة، دباكم تاكلوها مو تنسون. هسه آخر 7 دقائق، شو راح نسوي؟ راح نحط اللابستر، وهذا المستوي همين راح احطه على مود ياخذ طعم التتبيله، بس هو ترى مستوي فهاي يعني 5 دقائق مو اكثر راح يكون له. وهسه اجى دور الكالاماري،
اخر 5 دقائق. بالكم اذا حطيتوه اكثر راح شو يصير بيه؟ يصير عبالك سفنج. هسه اللي باع هاي الجدريه شو يقول؟ كلها تاكلوها؟ لا هي ما يعني الفكره من الاكل هذا هو مو انه يشبع، بالعكس، بس هي فكرته انه واحد يتونس يقعد يكسر بيه وياكل. اصلا هي هاي بتعتبر كميه كبيره مقارنه يعني لو واحد ياكلها معهم تمن يشبع اكثر ما ياكل كل هاي. هسه لو اشوف كرزات ايش كبره كيس الكرزات، بس من تفسخ ايش يطلع اللب ماله. عافيه. نفس الفكره. فنفس الفكره هاي انه هي مو هوايه اكل وانما انه تتفلس ف تصير طيبه. الله شي واقع هنا ناكله. نشوف شنو ناكله. تذكرون هذا الصوص اللي كنا نسويه؟ طبعا ضفت له ملعقه صغيرونه من الشكر وحطيت له ملح همينه. هاي اخر شيء حتى شنو يعقد ويصير شوي منفخين. هسه هنا اخر 3 دقائق بس مو اكثر راح احط الروبيان. الروبيان ابدا ما يحتاج وقت طويل للطبخ، وحتى شو راح اسوي ما انزل لي جوا، احاول احطه هيك على الوجه شويه. بعد شلون قام يتغير لونه؟ بس لحظه خلي اراويكم اياه. صار لونه الوردي. دقيقه ما قام بعد. هياته تشوفون شلون لونه صار وردي. هسه اللي اللحم اللي بداخله لازم يصير لونه ابيض 100% حتى نعرف انه هو استوى. طبعا حطيت لها شمعة جواها لانه هذا زبد فراح يجمد اذا اعوفه بدون حرارة. وصار عندنا جاهز عشان نفخم. هنا توب جلوب. يلا خلينا نصب. هذا الاكل جاهز. الريحة رهيبة ها؟ تجنن. يتمطق. يتمطق. ايش تسوون بعدين ها؟ هذا الاخ سالفتنا طويلة يا وليدي ها؟ هي تطول. بما انه سالفتنا طويلة يا وليدي فانا افضل اجيب من هاي احسن. مصفي فضت راحت مو؟ Let's go back to that little place where we used to go in the summer days. We dip our feet at the water's edge and everyone would come along to meet us there. We'll have a competition to see who can trap for longer, 'cause every year my body's getting stronger. We can swim all day and dance into the night, but we're not coming home till the moonlight shines, till the moonlight shines. Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do. طبعا هنا انا دا احط لكم دايد اصوركم شلون انا راح اكل الاكل. وهاي الآلة هي اللي تساعدني انه اكل هذا الاكل البحري. راح اترك لكم في الرابط القيه احاول ادور عليه بالامازون يكون بهذا النوع وهذا النوع. وهمينا طبعا بالبيت اي نوع مقص عندكم همينا راح يساعدكم تاكلون هذا الاكل. هنا عندنا الصوص جاهز، الاكل حار. يلا خلينا نبدي. تتذكرين هاي كنا نسوي بيها قبل؟ ها طبعا نسيت اسولف لكم. من نروح احنا مطاعم من هاي الاوبن بوفيه شو نسوي؟ على قولة مقدام نقول يلا نطلع الاسلحه مالتنا. ناخذها ويانا. طبعا شنو تجي هذول الويتر فتباوع علينا هاي منين جايبيها انتم؟ واحنا ورا نكمل نمسحها بالكلينكس ونحطها بمكانها نرجعها للبيت. شو يخلوا لنا قطعه مرت اللوح من وراه؟ ممنوع دخول مقدام وقطع ندى واولاده. طالبين طلاوه جايبين الاوبن بوفيه يطلعوا هوايه ارخص أكيد. مما تطبخها بالبيت. اكيد. بس مرات شو تسوي نضطر يعني لانه ما نروح مطاعم هاي الفتره.
هنا ماكو مجاملات، هنا خلق ليفترس. لازم كل واحد يطلع عضلاته ويعرف شلون ياكل الأكلة الطيبة. أول شي بديت بيه هو اللابستر، بعد ما قشرته طبعا قصيته نصين وهيجي أغمسه بالصلصة وعيش يا باشا. أما نجي للمحار، طبعا المرة الأولى اللي أخذ بيها محار من المحل الصيني، وما عجبني أبدا، اللحم مالته كلش قليل اللي بداخله. كل مرة أخذ من والمارت يكون أطيب. باعوا هيجي محاراية بمحاراية تشيلوها وتاكلوها بألف عافية. شوفوا هذا الكروفش حتى أشوفكم شلون تاكلوه. طبعا بالبداية هذا شنو؟ هذا الذيل مالته، هو بس هذا اللي ينأكل. شيلون هيجي هذا الراس، هاي من هنا تجيبون هاي هيجي شلعناها تمام، طلعت. شوفوا شلون ايزي. طبعا هذا سنين كنت ما احبه، اشوفها تاكله وتقول لي انا وصديقتي ناكله، اقول لها بابا شلون تاكلوا هذا كأنه صرصر. من جربت عجبك ها؟ اي طيب. نجي على الكراب ليج. طبعا هذا بأكثر من قسم، فأول قسم هذا هو اللي يكون بيه لحم هواية. شوفوا تكسروه هيجي بالنص، بس أكو برباطات منا ومنا، فتجيبون هاي الآلة الثانية تكسرون عليها من الطرفين، راح يصير عندكم سهل إنه يطلع اللحم قطعة واحدة. من يطلع اللحم قطعة واحدة تعرفون نفسكم أنتوا سويتوا إنجاز حقيقة، يعني أحكيكم إياها. فمرات ما يطلع بسهولة، تجيبون مقص يعني تقصون العظم بهاي الطريقة، وشوفوا شلون يطلع هيجي. يابا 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 يابا، اي ألف عافية قطر، ألف عافية. أكيد الكالاماري همينة. وهسه نجي إلى هاي سيدة المائدة. أنا بالنسبة لي أعتبر هاي أطيب لحماية بالكراب. بعد ما كسرت هذا الجزء أحاول بس أطقها بهالطريقة. شوفوا شلون سهل تطلع. هاي بس هيجي تحركون بالمفصل مالتها من الجهة اليسار، طلعت العظماية الثانية. هسه انتو بس هيجي بكل سهولة شلتوا، طلعت هاي الأطيب لحمة. لا دطيني شوية شبيش كد خبيثة. شوفوا هاي شو اسمه الآلة اللي قلت لكم عليها، هي اللي تحفرون بيها بالأجزاء الباقية. وطبعا البوتيتا رهيبة كانت تخبل، يعني صدق مكانكم خالي، صدق كان الأكل طيب. نجي على الروبيان، عندنا الراس نشيله بهالطريقة، بعدين نفهمكم الراس شلون نسويه بغير فيديو لأنه ناسي أصور الموضوع. هنا عندنا هاي القشور مال الروبيان، بما أنه هو مستوي فحيكون بكل سهولة أنه إحنا نشيلها بهاي الطريقة. شوفوا شلون. آخر شيء راح يبقى عندنا الذيل، هذا اللي تشيلوه على مود شنو تلزمون الروبيان وتغمسوه من عنده. شوفوا شلون. وهمينا من جديد شو نقول، عيش يا باشا. واخر حبه للي احبه اللي هي اني. شيلوا الميتين. هاي من ماما، بعد باقي الناس. هاي هذا خلصناها؟ وهذا. لا ما خلصناها. شوفوا ايش قد بقى من عندها. عادي الباقي باكر ناكله. يلا شكرا لكم ومتابعتكم، احبكم هوايه. باي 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 باي.